صباح الخير. اي 200 مرسيدس، محرك 651. هالسيارة فيه صوت جنزير، راح نغير فك الجنزير ونغير له جنزير. طبعا هذا الموديل ما في داعي تفك الموتور وتبدل الجنزير. راح سمعكم صوت الجنزير. سيارة ماشي 171,000. اسمعوا صوت الجنزير. افتح كونتاك نشغل. راح الصوت. أول ما بتشغل أول 10 ثواني بيطلع معك صوت الجنزير، بعدين بصير موتور نظامي. هاد صوت الجنزير. فراح نفك ونبدل الجنزير. طبعا أنا عندي فيديوهات كاملة فيك مثل الموتور، عمل الأجزاء كاملة، كيف بتبدل الجنزير، كيف تركب البسطون والسكمان وكل شيء. يعطيكم العافية.